السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلاب الصف الثالث المتوسط. I wish you a successful and happy life. النهاردة إن شاء الله رجالة هنتكلم على آخر شيء خالص في المنهج. زي ما انتم شايفين قدامكم التايتل راوند اب 4 اللي هي مراجعة العامة الوحدة رابعة. طبعا انتوا خدتوا في الفيديو السابق خدنا الفوكابولاري المفردات. النهاردة إن شاء الله today we are going to revise the grammar اللي هو القواعد يا رجاله ان شاء الله اللي هي متعلقه بالوحده الرابعه. طبعا احنا شرحناها مع بعض، يعني قبل ما انت ان شاء الله تراجع الفيديو ده لازم تطالع في الجرامر اللي هو حاجه الوحده الرابعه كلها كامله ان شاء الله. نبدا مع بعض. ليتس ستارت. طبعا معظم اكتر من 90% من الجمل ديت احنا اخذناها في الورك شيتس الداخليه. نبدا مع بعض يا رجاله. choose the correct answers. اختار الاجابات الصحيحه. Number one, the exhibition اللي هو المعرض was a space interesting that وعينك بقى بعد كده واحنا نازلين على that 10,000 people visited it every day. ان شاء الله النهارده يا رجاله اول نقطه جرامر هنتكلم عليها النهارده اللي هي ايش؟ قاعده ايش؟ so that and such that. أنا كنت قلت لكم what's the difference between them. احنا قلنا so that يجي بينهم one word كلمة واحدة، يعني يجي بين so that كلمة واحدة one word اللي هو an adjective. إنما such that يجي بينهم in the middle في الوسط بينهم two words كلمتين يعني adjective plus noun. adjective plus ايش؟ plus noun. خلاص يا رجالة؟ ببساطة جدا بقى عشان الطالب المتوسط المستوى انا هطالع لذات. اول ما تشوف في التشويس so وsuch طالع لذات، لو لقيت قبلها one word كلمة واحدة قبل ذات يبقى على طول اخد so. لو لقيت قبلها two words كلمتين adjective plus noun or a او an او لقيت a و an يبقى على طول we must use such. هنا رجاله انا طلعت الذات لقيت قبلها interesting it's an adjective صفه كلمه واحده يبقى اخد so على طول مش محتاجه تفكير. ماشي. تعال نشوف نمبر 2. هدى was space shocked when she heard the news that she couldn't speak. لو طلعنا الجمله دي يا رجاله على طول يلا عينك على طول على ذات. لو حتى هعمل تحتها underline شيل تحتها خط عشان انا عندي ذات عندي so that وsuch that. بس ناخد ايه؟ اوعى الجمله دي توقعك. انت لو جيت تبص هتلاقي دي كلها من اول when she heard the news دي حاجه اسمها جمله اعتراضيه، يعني ممكن اشيلها خالص لا تؤثر على معنى الجمله. فلو جيت تبص هتلاقي المفروض ان انا ما عنديش الا كلمه واحده بس اللي هي shocked، يعني كان اصل الجمله هدى was shocked that she couldn't speak. طيب الجمله دي مالهاش اي تاثير عندي؟ لا، يعني ذات جاي قبلها هنا بس adjective صفه، يبقى في الحاله ديت على طول اخد ايه يا رجاله؟ اخد so. طيب تعال نشوف الجمله الثالثه نمبر 3. it was a space an expensive trip that. شوف انا على طول طالع ساعه ما اشوف ذات اعمل عندها ستوب. we decided not to go. لو جينا نبص للجمله ديت انت عندك ذات يبقى مستحيل اجيب فور ولا سو. ليش؟ لان مستحيل اجيب فور ولا سنس. ليش يا استاذ؟ لان القاعده بتقول such that or so that، بس هنا اخد such that ولا so that. تعال نشوف مع بعض. ذات اهي قبلها كم كلمه؟ how many words؟ عندك كم كلمه؟ an expensive trip، يعني expensive it's an adjective صفه وtrip دي noun وعندي ايه وان يبقى على طول لازم اخد such. ليش يا استاذ ما ينفعش اخد so؟ لان so that لازم يجي بينهم one word كلمه واحده زي كلمه expensive مثلا. نشوف اللي بعده نمبر 4. the children الاطفال were space hungry that يا محترم they ate their sandwiches in minutes. طالما عندي that يبقى ما عنديش الا so وsuch. طب before وافتر مش تبعي، اخد so ولا such يا استاذ؟ تعال نطالع لي that قبلها كم كلمه يا محترم؟ قبلها one word كلمه واحده يا استاذ it's an adjective صفه معناها hungry جائع يبقى اخد so. طب ليش يا استاذ؟ احنا اتفقنا على كده يا رجاله that قبلها كلمه واحده اخد so، that قبلها two words اخد such. طيب تعال نشوف نمبر 5. حامد is space a good student that his parents are proud of him. أبوه وأمه فخورين بيه. that how many words؟
a good student adjective plus noun يبقى اخد such على طول يا استاذ. هي كده. ايه اللي خلينا ناخد such؟ لان ذات قبلها two words. حتى شوف هتلاحظ اللون الاحمر انا طالع لذات وبناء عليها اشوف اللي قبله. one word كلمه واحده اخد so، قبلها two words كلمتين اخد such. number 6 parking in the city center is a space difficult that كده اتحلت بردك. people usually take the bus. that how many words قبلها كم كلمة؟ difficult it's an adjective صفة يبقى تاخد so على طول. الموضوع بسيط جدا خالص مش محتاج يعني تفكير. تعال نشوف اللي بعد number 7 he is a space a fast runner that بردك يا رجالة شوف that he has never lost a race. that قبلها adjective plus noun يعني صفة زي اسم يعني two words كلمتين اخد such ولا so يا رجالة على طول. طب يا استاذ انا عندي since وفور since وفور ما شوف طالما عندك that يبقى such that او so that. that قبلها two words كلمتين اخد such قبلها كلمة واحدة اخد so. ما اقعدش اتكلم بقى في الموضوع ده يا رجالة واحنا شرحناه اثناء الوحدة. number 8 the lesson was space interesting that everybody paid attention. ها هو كان ايوه كده so محترم قبلها كلمه واحده. the teacher asked space difficult questions that the students couldn't answer them. هو كان ها انا عندي هنا that هو كان يا رجاله ها هو كان answer يبقى على طول عندي two words كلمتين difficult questions اخد such. وبعدين انا عاوز اقول لكم على حاجه الجمل دي كوبي اند بيست بالكربون كده زي ما كنت معودكم حلناها مع بعض في exercise work sheet 4A اول درس في الوحده نفسها بالضبط موجوده في فيديو قبل كده. number 10 طه and علي are space different ها that no one believes they are brothers. ناخد يا رجاله so كويس جدا عشان ده one word adjective. عبد العزيز is space a nice person that everyone wants to be his friend. يبقى اخد هنا يا رجاله ايوه كده محترمين such عشان قبلها adjective plus noun two words كلمتين يا استاذ. نشوف number 12 عماد asked us space him find his suitcase. هنا ده بقى دخلنا في قاعدتين يا رجاله. القاعده دي بتتكلم على وشرحها لكم قبل كده وجات لكم في 4B اللي هي حاجه اسمها the imperative اللي هي الجمله الامريه. الجمل الامريه اما اجي احولها الى ريبورتد سبيتش كلام منقول. في الحاله ديت احنا قلنا لما نيجي نحول الجمله الامريه الى ريبورت سبيتش من كلام مباشر الى غير مباشر منقول بنحذف الاقواس ونربط بحاجتين اما تو فيرب 1 او نوت تو فيرب 1 يا رجاله. يعني عندي دونت اي اختيار في دونت مستحيل لان احنا بنحذف دونت اصلا ونربط بنوت تو فيرب 1. يبقى انت هتدور في الجمله هنا اما تو فيرب 1 افعل واما not to بلس فيرب 1 لا تفعل. طيب عماد asked us help to help it to help don't help. طبعا don't غلط اي اختيار في don't غلط لان المفروض don't بتشال وحط مكانه not to. طيب يبقى to help ليش خدت to help to verb 1 انما to help it to verb 2 ما ينفعش يا رجال. يبقى عماد طلب مننا ان احنا نساعده. هدى told سارة the furniture الاثاث move تحرك move to مستحيل not to move don't اي اختيار في don't غلط لان المفروض بحول don't الى not to. طب ما ينفعش move to غلط يا استاذ المفروض to وفيرب 1 يعني العكس to move يبقى الاجابه الصح not to move الا تحرك. يبقى عندك اختيارين دايما دور عليهم اما to verb 1 واما not to وفيرب 1 to او not to. number 14 علي told us backpacking not to go to not to went don't go. طبعا الرجاله كده اتعرفت ما تنفع not to went ما تنفعش لان المفروض not to verb 1 go to المفروض to go يبقى not to verb 1 الرجاله. number 15 صالح space سامي not to forget his passport. صالح space سامي يعني صالح قال لي سامي. طبعا دي جمله محوله صالح said غلط said to غلط to said غلط told يبقى المفروض صالح told سامي لان دي جمله محوله واحنا قلنا بنحول فعل القول said و said to تحول الى told او asked. number 16 the crew member اللي هو العضو حق اللي هو طاقم السفينه the crew member
asked me space in my cabin انني اظل او امكث او ابقى في غرفتي في السفينه. asked me stay to stay to not stay غلط المفروض not to. stay to غلط المفروض to والفيرب 1 يعني to stay. دور يا محترم على حاجتين to verb 1 او not to والفيرب 1. مستر الحامد او مستر الحمد asked his secretary space him. interrupt تقاطعه not to interrupt الا تقاطعه don't interrupt to. طبعا مفيش حاجه اسمها interrupt to المفروض to interrupt to verb 1 don't بتشال واحط مكانها not to يبقى الاجابه الصح not to interrupt. ماشي يا رجاله الموضوع ابسط ما يكون. تعال نشوف اللي بعده وطبعا ده كله الشرح قبل كده. number 18 we asked our parents us on a safari and they said yes. to take to not take don't take to took. طبعا to take. طب ليش ما خدتش to took؟ لان انت قلت to verb 1 اما to took دي to verb 2 لان take took taken دي verb 2 يا رجاله. طب ما ينفعش to not احنا قلنا اسمها not to مش to not. ركز try to concentrate. number 19 the man told the children space in the river because it was dangerous لانه خطير. النهر خطير يبقى هو هيقول له هنا ايه؟ to not swim ولا to swim ولا don't swim ولا not to swim. مستحيل تيجي don't لان اتوظف واحولها الى not to وتقول not غلط المفروض not to. طب اقول له بقى to swim انه يسبح ولا not to swim؟ هو بيقول لك it was dangerous يا محترم ده خطير كان خطير يبقى not to swim الا يسبح. number 20 علي wore هنا رجاله the past symbol الفيرب to اللي هو wore يعني ارتدي. علي wore ارتدى لبس nice clothes to the dinner that رجعنا للقاعدة بتاعت that يا رجالة so that such that everyone was looking at him. لو جيت تبص هتلاقي ايه؟ nice clothes adjective plus noun يعني عندي two words كلمتين يبقى خد على طول يا رجالة ايه such. ما تنساش الله يسعدك وركز كويس وذاكر ذاكر. تعال نشوف الصفحة الثانية 21 Bob was so ركز so بيجي معايا هنا يا رجالة so ايه so noisy صاخب كثير الضوضاء his grandfather couldn't sleep. ها so ايه so such so that so than so طبعا so that such that so that اكستها لك هنا. number 22 طبعا بقى يا رجالة from 22 من 22 لحد كام؟ لحد 31 لحد 31 نفس الجمل انا حلها نفس الجمل مفيش تغيير خالص. حلها معاكم قبل كده في 4E يعني الفيديو عندكم موجود هنحلها مع بعض على طول. هذكركم بقى بس 22 ديت اللي هو القاعده هنا بتتكلم على ايش؟ حاجه اسمها how to change direct question into indirect question. ازاي احول السؤال غير المباشر الى غير مباشر. طبعا لو تفتكروا معايا كنا بنحول بنبدا ب can you tell me او could you tell me او do you know وبعدين شوف بقى هنا عشان تبقى شاطر هنا لازم تمشي بترتيب. ايش هو الترتيب؟ تجيب كلمه الاستفهام الاول زي مثلا who زي what زي which لازم كلمه الصفات الاول وبعدين الفاعل the subject. ايش هو الفعل يا استاذ؟ الفعل عباره عن حاجتين هنا اما ان يكون ضمير اللي هو الضمائر السبعه رجاله subject pronouns اللي هو I he she it you we and they واما ان يكون اسما والاسم يا رجاله اسم انسان او حيوان او نبات او جماد او مكان. خلاص؟ طيب do you know يعني تحول الجمله من جمله خبريه الى استفهاميه يبقى كما استفهام والفاعل والفعل الفعل الاول وبعدين الفعل. طيب do you know where is the bank where the is bank where the bank is where. طبعا لو جيت تبص هتلاقي ما فيش الا هي بس where the bank is. طب شوف الترتيب كده كلمه الاستفهام الاول وبعدين الفاعل اسم اهو اللي هو the bank المصرف وبعدين الفيرب is. طيب can you tell me where the library is where is the library the library is where the library. طبعا دي ما تنفعش لان كلمه الاستفهام الاول ودي ما تنفعش لان فين كلمه الاستفهام. طب دي ولا دي بقى؟ شوف كلمه استفهام والفاعل والفعل انما هنا لما تقول where is يبقى انت سويت سؤال يبقى حولها الى جمله خبريه. كلمه الاستفهام الكويستشن word plus the subject الفاعل plus the verb الفعل. could you tell me ringing now is ريان واي. فين كلمه الاستفهام الاول يا حبيبي؟ واي ريان is
why is ريان is why. يبقى why ريان is كما استفهام والفاعل والفعل. Do you know where space the poster yesterday زي ما قلنا قبل كده رجاله yesterday where did علي باي. احنا قلنا اي اختيار في did في do في does false خطأ. ليش؟ لان احنا كنا بنقول بنشيل do وما نغيرش، بنشيل does ونجيب الفيرب مضاف له اس، بنشيل did ونجيب الفيرب to. يبقى اي اختيار هيقابلك في did غلط، في do غلط، في does غلط. did علي باي علي بوت did علي البوت. طبعا the choice الاختيار اللي هو دي the item دي and the item A يعني A ودي غلط لان فيهم did. طب علي باي ولا علي بوت؟ طالع هنا محترم كده yesterday يبقى علي بوت الفيرب تو. خلاص تعال نشوف اللي بعده. بقول لك هنا يا سيدي في بسم الله الرحمن الرحيم. تعال نشوف نمبر 26. could you tell me how you sleep؟ how ايه؟ ده معروفه كم العدد how ايه؟ how many hours you do؟ استاذ اي اختيار في do does وديد غلط يبقى ده غلط. how hours many اول مره اسمعها ديت. how do many hours اختيار في do غلط يبقى how many hours. التركيب يا رجال اسمه how many كم العدد. طب سي وايه ما تنفعش ليه؟ عندي do اي اختيار في do غلط، اي اختيار في does غلط، اي اختيار في did غلط. طيب number 27 could you inform me ممكن تقول لي او تعلمني angry with طه للسلطان يعني why السلطان هنا قدم الفعل على الفاعل. ايه السلطان why كما استفهام مؤخره why سلطان is why. طبعا الاولى غلط لان مقدم، الثانيه غلط لان كلمه استفهام مش جايه في الاول، والاخيره غلط كلمه استفهام يبقى why سلطان is. يعني بالعقل كده يا رجاله كلمه استفهام والفاعل والفعل. Number 28 can you please tell me how many books yesterday bought سارة؟ ازاي؟ سارة did فيها did غلط، اي اختيار في do does وديد غلط، دي فيها did غلط يبقى الاجابه الصح يا رجاله سارة بوت. لازم نجيب الفاعل الاول وبعدين الفعل يا رجاله. Number 29 can you tell me how space have to pay يعني يدفع. ايش الفلوس اللي مضطر ادفعها؟ have to pay. can you tell me how space have to pay. طيب how much اي اختيار في do او does او did ما استبعده. اختيار في do استبعده ما اروحش نحطه خالص. اختيار في do استبعده. ليش؟ لان do تشال المفروض تشال هي does ودid يبقى الاجابه الصح يا رجاله how much are. ماشي it's so easy ودي نفس الكلام مكرر قبل كده معاكم. Number 30 would you let me know. طبعا الاجابه الصح يا رجاله هي باللون الاصفر مش دعوه باللون الاحمر ده. would you let me know space find souvenirs. would you let me know space find souvenirs. where will I wear I will wear where I will. طبعا مفيش الا يا رجاله الاجابه هتبقى الاخيره. ليه؟ لان الترتيب بيقول لي احول الجمله الى جمله statement جمله خبريه. كلمه استفهام الكويستشن وورد ده subject الفاعل عند الضمير and the verb اللي هو the helping verb الفعل المساعد اللي هو ايه will. the last one يا رجاله طبعا دي يعتبر محلوله خالص. do you know play tennis where do they where. طبعا الاختيار ده في do يبقى بالسلامه. الاختيار دي في دو بالسلامه مش تبعنا خالص. الاختيار دي في دو ما ينفعش لان لازم المفروض نحسب دو. يبقى the right answer is A اللي هو يا رجاله where they. خلاص that's enough. ديت كان اخر حاجه بالنسبه لنا رجاله وكده المنهج كله انتهى. I wish you a successful and happy life. best wishes. الله يسعدكم يا رجاله. شدوا حيلكم وذاكروا ربنا معاكم ان شاء الله الخالق سبحانه وتعالى. نشوفكم على خير ان شاء الله. see you later.